بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في بيتنا المتواضع عالم الطيور 24. شكرا لكل المتتبعين والمتتبعات، مرحبا بكم في القناة ديالنا وألف مرحبا. الناس جداد مرحبا بكم، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الناس القدام داركم، ما عليكم الا البارطاج باش يوصل الفيديو اعلى نسبة ديال المشاهدة ان شاء الله. تحية لجميع مواليع بالمغرب. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو خاص شويه وتم العنوان اللي شفتوا معنا ان شاء الله. نتمنوا الخير لجميع الاخوان والقطعان ديالهم انهم يكونوا بخير والف خير. كما قلتوا راه شفتوا في العنوان كاينه واحد النشره انذاريه ديال موجات الحراره اللي غتجتاح المغرب، وهذا الشيء قالته المديريه العامه للارصاد الجويه بان من المرتقب ان غتسجل واحد الموجه ديال الحر ما بين 39 وغتوصل حتى ل 47 درجه في بعض المناطق، يعني من بعد غد الجمعه، ولكن راه غتبدا بالخميس في بعض المناطق، وراه حنا كنشوفوا الحراره كاينه وغتستمر حتى النهار الحد بزاف الاقاليم والمدن المملكه عندنا. والمديريه قالت في النشره انذاريه لها من المستوى البرتقالي انه غتكون نهار الجمعه غتسجل درجات الحراره اللي غتراوح ما بين 39 حتى 42 بكل من اقاليم سيدي قاسم، سيدي سليمان، الخميسات، وازان، تاونات، مولا يعقوب، فاس، مكناس، صفرو، خنيفره، خريبكه، بني ملال، الفقيه بن صالح وتارودانت. وغتسجل كذلك الحراره اللي غتراوح ما بين 40 حتى 44 درجه بكل من طاطا وزاكوره والراشديه. ونهار السبت والحد اللي جايين ان شاء الله غتسجل درجات الحراره غتراوح ما بين 45 حتى ل 47 درجه مئويه في كل من سيدي قاسم وسيدي سليمان والخميسات، وغتسجل درجات الحراره ما بين 41 حتى 44 درجه بكل من فاس ومكناس ومولا يعقوب وتاونات وازان، خريبكه، خنيفره، بني ملال، الفقيه بن صالح، قلعه السراغنه، الرحامنه، مراكش، اليوسفيه، سيدي بنور، سطات، بن سليمان عفوا، برشيد، تارودانت، زاكوره، طاطا، وكذلك داخل اقاليم القنيطره والعريش وتماره والصخيرات وسلا. لهذا يجب علينا احنا كمربيين والناس اللي كتهتم بهذا القطاع ديال الطيور والدواجن بصفه عامه ولا الحيوانات بصفه عامه اننا نكونوا حذرين من هذه الموجه ديال الحر، ونحاولوا اننا القطعان ديالنا نجنبوها الاسوأ من هذه المرحله ولا من هذه الموجه اللي غتكون. نوفروا الماء اللي يكون نقي ويكون معتدل، يعني ما يكونش بارد بزاف، يكون معتدل، ونحاولوا اننا نبدلوه كل ما دعت الضروره لذلك، لاننا خصنا نكونوا يقظين في هذه الايام. ماشي غنقول غنشوف القطيع ديالي في الصباح وما نرجع عنده حتى العشيه ولا شي حاجه، يعني هذه المسائل خصنا نردوا منها البال. المساله الثانيه نحاولوا نديروا بعض الحوايج اللي بحال النعناع ولا الحامض نديروهم في الماء اللي كيلطفوا حراره الجسم ديال الطيور ديالنا. نحاولوا الطيور اللي كانوا في شي اماكن اللي قريبين للسخونيه نهبطهم للظل، حيت كنعرفوا بعض الناس اللي كتكون دايره ديزيطاجير وكيكون الطاج الفوقاني يعني فيه الزنق، ولا نحطوا بعض الحشائش ولا شي حاجه باش نلطفوا من درجه الحراره. المساله الثانيه اللي نقدروا نديروا ان الطيور ديالنا نحاولوا اننا يكون نقي عندهم المحال، حتى دوك الافرازات ولا دوك الفضلات اللي كتكون راه كتزيد من السخونيه. ما نكبوش الماء يعني في الاعشاش ديال الدجاج، لان داك الشيء كيطلع من الرطوبه وكيساهم في داك في ارتفاع درجات الحراره عند الطائر ولا داك الاجهاد الحراري. مساله اخرى بحال هذا الوز ولا البط اللي عندنا، يعني نديروا ليه اماكن ديال السباحه اللي يحاول يتبرد فيها.
مسألة أخرى أننا نحاولوا نعطوا الأعلاف في الصباح وفي العشية الوقت اللي يكون الحال بارد، باش الطائر حتى هو يكون مرتاح، ما يكونش الجسم أنه كيهضم ومع ديك السخونية وكيلهث وداك الشيء. نحاولوا أننا لكن نمدوا الطيور تحت شي شجر ولا شي حاجة ما فيها باس. نتمنى أنكم تاخذوا هاد المعلومات اللي هي كانت بعجاله، وهضرنا على هاد الموجه ديال الحر اللي قالتها مديريه الارصاد الجويه اللي غتكون عندنا في المغرب، يعني ابتداء من الجمعه حتى للحد. ولكن بنادم ياخذ الاحتياط من نهار الخميس، يديرها في بالو وياخذ كل الاحتياطات باش يجنب راسو والقطيع ديالو الاسوأ في هذه المرحله. نحاولوا نهتموا بالقطعان ديالنا وتكون المراقبه يعني كثر، نشدوا المراقبه اكثر من يعني الايام العاديه. ناخذوا بعض النصائح ونتمنى الخير للجميع. اللي شاف الفيديو ديالنا وعجبه ما فيها باس يبارطاجيه مع الناس اللي مهتمه بالمجال باش تعم الفائده ان شاء الله. ما تنسونيش نتوما من الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، والتعليقات ديالكم المحفزه اللي كتخلينا اننا دائما نطوروا من راسنا ونزيدوا القدام. ما بقى لي خوتي وخواتاتي الا نودعكم في امل اللقاء بكم في فيديو مقبل ان شاء الله، ونتمنى لكم السلامه ليكم والقطعان ديالكم ان شاء الله. تبارك الله عليكم، شكرا لحسن المتابعه والاصغاء، والى فيديو مقبل ان شاء الله.